بس معاجل كده على جنب، بتبوخ الكسكسي كله ليه؟ خليه. ممكن حد مستقصى في الشغل، حد لسه ما جاش من الخدمه، وما الناس ما بترحمش. اول ما بيجي يقعد في الخيمه، فين اللي عملت له ايه؟ فين المسير؟ المسير ده بيقطع النفس، انا ضايقه، اسالوني عليه انا. مسير وبطيخ وكسكسي واكل وهات منه. المشروب، فين المشروب؟ المشروب يحصى زمان على الشاش. يا رب ليه؟ دلوقتي كل واحد بياخد لي 3 4 حكاكي ومش عاجبه. فين مشروب البيت بتاع زمان؟ الازازه البنيه لما بتاخدها وبتصبها على التراب بتفضل تكشكش عامله زي القشر ده. انا عندي قصه صغيره فيما يختص بالاسراف، هحكيها لكم دلوقتي. زمان كان في معركه بين الروم والفرس. بعد المعركه جو جند الفرس عايزين يستريحوا، طبعا كانوا بيحاربوا فالانسان بيتعب. جم يستريحوا بقى جند الفرس، بيكلموا الطباخ وبيقولوا له الاكل فين؟ يقوم الطباخ يضرب على الكسكسي لقاه ناقص، والوقت وقت غدا، وملك الفرس ده ما بيرحمش، بيقتل على طول. آفة كسكسي ورز وعصبان. افتكر الطباخ مشكلته، وليه الكسكسي هو اللي نقص عنده؟ ليه؟ حد منكم يجاوبني؟ مفيش. ضرب على الكسكسي ولقاه ناقص ليه؟ لأنه كان بيقعدوا 4 في الحرب وهم بياكلوا. فبيقولوا له طبعا 4 الكسكسي هيخلص، وبقى شوف جيش كبير بيحارب. لو كان بيقعد 12 على كل مقعد كانوا خلصوا الحرب وانتصروا. بس ايه؟ بعد ايه؟ مش هينفع. وعشان كده انهارت دولة الفرس وتلاشت. يا جماعة نقدر نلحق نفسنا ونقول مع بعض من دلوقتي مش هناكل 4 في أي حتة. مع بعض نقولها لازم. الوقت لسه ما راحش. 4 ما بنقعدش. 12 ولو نلقى 20 نقتصد. وهو ده. وانا بالمناسبة دي عامل لكم مكرونة من غير لحمة، مكرونة مبكبكة بالزيت نص كيلو. انا عارف ان العدد هنا كتير، وممكن واحد منكم بيقول لي احنا هناكل ايه ولا ايه. لا، هنشبع. نص كيلو بس هنشبع، ولو ناكلها حبة ومش هصبها في صواني، هدلقها في صفرة اهي موجودة معايا. يعني الكلام لما واحد بيتكلم يا يكون قد الكلام يا ما بيقولش، صح؟ ودي الطنجرة مع بعض بناكل بيها. بس يا حضراتكم لو حد من المخرج لو كان موجود هنا يديني الساجم عشان اصب. الساجم مش موجود، وده مشكله بقى في الانتاج. انا المحطه دي زعلان منها. 100 محطه بتستناني وعايزيني اروح لهم. يعني بطيب مكرونه وبجيب صفر وبدي درس ومحدش معايا بيساعدني. انا زعلان، انا بزعل، بسيب الدرس وبنقلب انسان تاني. ادلقها كده. فين المخرج؟ لو المخرج سمعني يجيب الساجن. انا لسه بصبر. الصبر ده من سمة الناس. اقعدوا استريحوا لحد ما يجيبوا الساجن بقى. وشكرا لكم، وكل سنة وانتم طيبون، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.